بعدين انت طلبت مني حاجه وانا قلت لك لا. ما تخش عليا شوف اللي انت نفسك فيه وخده. عندك الحاجه هي، شوف اللي انت نفسك فيه وخده. ما انا ادي فلوسي، والحاجه دي هتلاقيها بفلوس غاليه وانا مش معايا اللي انا ادفع لك. يا باشا ما تاخد اللي انت عاوزه، وانا كلمتك في فلوس. خد اللي انت ما انت نفسك اكيد فيه. هتطلب مني فلوس. لا يا باشا مش هطلب منك اي حاجه. انت داخل عليا عاوز شويه حاجات زي دول هتاكلهم؟ انا ما رضاش اكلهم لك. ربنا ما قالش كده. شوف اللي انت نفسك فيه وانا خده، ما فيش اي مشكله. وانا يعني انا خايف يعني يا عم اضايقك الحاج، ولا حاجه. ايه الخوف كده؟ انا صاحب الحاجه وبقول لك خد اللي انت نفسك فيه. طب انت استفتحت؟ يا باشا ما تشغلش بالك، انا شفتك يبقى انا اكني استفتحت والله مش اي حاجه. اتفضل اللي اصل انا انت. ممكن اخد حاجات كتيره، ممكن تجيب لي انت بايدك انت ولا؟ لا انت اللي نفسك فيه خده لحد ما تستكفي. ما تشغلش بالك بقى بالحاجه ديت، لان الحاجه ديت يا ده حد يرضى ياكلها؟ انت هيجي لك نفسك تاكلها ازاي؟ ما ما ينفعش عشان ان انت عشان تاكلها. عشان مش معايا فلوس. انا بقول لك خد اللي انت نفسك فيه. خد الكيس.